لا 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 لا، يا سلام، صباح المنازل الجميلة، صباح الجمال، صباح الروعة. انا حلم من احلامي اني اشتري هذه السفينة الرائعة الكبيرة جدا جدا. ويلا انا الان بدي اتشمس واشوف الاشياء الرائعة. يلا يا كركور بسرعة يا كركور، يلا يا زعرور. ييه والله هذول مجانين، ما بعرف شو المصيبة اللي بدهم يسووها، بس انا بصراحة بدي اعجب على زعرور، بدي انا اخليه ينجلط اليوم، بدي انا اخذ سياراته وبدي اخبيهم انا بداخل غرفته، بدي اخليه ينجن اليوم. يلا خليني انا الان احركون وادخل في هذا الباب. يا سلام يا سلام، ويلا يلا على السيارة اللي بعدها. اليوم يوم المقالب. يي يي يي، يلا let's go let's go let's go. اوه ممتاز ممتاز، هاي هي السيارات الخاصة في زعرور. والله هذا راح يكون اقوى مقلب بالعالم. شوفوا طمطم وين متعلق، طمطم انزل يا طمطم. مياو مياو. اوه يا حرام يا حرام يا حرام. إيه احمد شو بتسوي في غرفة زعرور؟ يي وليش كمان سيارات زعرور موجودة في هاي الغرفة؟ شو مسوي انت يا احمد، شو مسوي؟ انا بدي اسوي مقلب يا سوسي في زعرور. هذا المقلب هو مقلب السيارات، وضعت هاي السيارات بغرفته، هو راح يظل يبحث عن السيارات، راح يتعب، راح يجي على هذا السرير عشان ينام وبينصدم في سياراته. ولا مقلب اسطوري، انت ملك المقالب يا احمد. نعم نعم، خلص يا سوسي اطلع برا، طمطم اطلع برا، بدي العب على حاسوب زعرور. اوه طيب ماشي، انا بدي اروح اسوي طبخة لذيذة جدا جدا. ماشي ماشي، هي يا طمطم انقلع من هون يلا. مياو مياو. اوه يا سلام، يلا خلينا العب على الحاسوب. يلا يا معلم روح يا مجروح. يا سلام انا بحب لعبة الدراجات وابا مثليك. شوف هاي الحركات وابا زعرور، شوف يا سلام عليك. يلا يلا يلا، انا بحب اسوي حركات. اي طيرتني، واي يا سلام، رائعة جدا. والله لعبة الدراجات هاي لعبة حلوة كتير كتير. الآن التحدي، مين بيوقع هذا هو الفائز. يلا. هي ابتعدوا عني لو سمحتم، ابتعدوا عني. لا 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 لا، ما بدنا احنا نبتعد، خلينا اقوم انا زي هيك. يلا شوفوا هاي الحركة، اوبسي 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 اوبسي، مثلك تماما. اوه اي زعرور، انا شكلي قتلت واحد، شايفه؟ لا لا اخوي اخوي لا. يي والله قتلت واحد شكلك، والله عن طريق الغلط والله العظيم. هيك كركور خلينا نبتعد، انا انكسر راسي وانت قتلت واحد. خلاص بدنا نبتعد احنا من هذا المكان. وابا مثل هيك مثل هيك مثل هيك. اوه شكلنا وصلنا على الصين. ايه والله وصلنا على الصين. والله هذا شيء جميل جدا، هذا الصين رائع جميل. نعم الصين حلوة كتير كتير. بتعرف انا شو بدي اسوي؟ شو بدك تسوي؟ بدي اتصل على دودو احكي له تعال على الصين. خلينا اطلع هاتفي، خلينا ارن عليه. الو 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 يا صديقي كركور، شو بدك شو بدك؟ تعال بسرعة، انا بدي اياك بموضوع. وصلنا على الصين، بدي ابعث لك الموقع وانت لازم تجي على هذا الموقع. طيب؟ طيب ليش؟ بدنا نفرجيك اشي حلو كتير، وصلنا على الصين. خلاص ماشي، انا قادم، مع السلامة. الى اللقاء الى اللقاء. هيا قادم. ممتاز والله، رح نتهبل عليه لا يوم اللي تهبل. احنا مش بالصين، بس هذا الشيء مثل كأنه بالصين. نعم يا زعرور نعم. هيا وصل. يا شو هذا يا زعرور يا كركر، ليش تتهبلوا علي؟ هاي مش الصين. هاي هذا كان مقلب. مقلب مين يا كلب؟ يي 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 يي. والله لا اذبحك. اي هي خلاص يا دودو انا اسف. يي انت غبي وانت كمان. لا تلمسني، مش الخطة، مش خطتي. ولا انا. مين طيب؟ مين يا كلاب؟ والله نفسي اكسر راسكو. ابلع ابلع ولك انا زعرورة. ابلع. طيب انت يا دودو. اي ما بيزبط معاك انتو هيك. لا ما بزبط. تعال لا تصيب صديقي. وانت لا تصيب صديقي. وانت يا غبي لا تصيب صديقي. ابلع هون، ابلع البوكس، ابلع البوكس والله اكسر راسك. ابلع البوكس ولك لا تضربني يا زعرور، انت غبي يا زعرور. ابلع. اوه والله الملل مش انت طبيعي. كلب، انت كلب، شو هذا خذ لك الصوت انت يا خذ حبيبي؟ لك. شو اللي صاير هون؟ يي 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 يي. خذ لك هاي. يا حبيبي والله هذول مجانين. طفلي كركور معاهم، بس والله مجانين، انا ما إلي اي علاقة. خلينا انا الان اكمل شم الهواء واكمل رياضة. بحب انا امشي عشان اخفف من كرشي. اي والله كسروني والله العظيم. اي وينهم بس هم وينهم؟ خليني اشوف. خذ لك هاي، انت الخذ لك هاي. يي هذول المجانين ينسيوني وبضربوا في بعض. والله اللي نفسي اكسر راسك. هي stop يا مجانين. خذ لك هاي. انت اسكت. خلص stop stop. والله لا اعذب عليهم. هو انا مش قادر لهم اضربهم، بس والله لا اعذب عليهم. شو مالك يا دودو؟ شو مالك؟ ايش بدك تحكي لنا؟ هي يا شباب، انتوا اخذتوني للصين صح؟ نعم 100% اخذناك للصين، وان شاء الله تكون عجبتك. وكمان شوي بدنا نطعميك الشوسي، ماشي؟ انت بتقصد السوشي صح يا كركور؟ الشوسي الشوسي الشوسي. بيقصد السوشي يا دودو، السوشي. لا لا لا، انا لا بدي شوسي ولا بدي سوشي. شو رايكم الان ناكل طعمية؟ شو يعني طعمية؟ انا مش فاهم. يعني فلافل مصري. ايه شو بتحكي انت؟ شو بتحكي؟ هي يا شباب، انت اخذتوني للصين، انا بدي اخذكم للاهرامات. تعالوا وراي يلا. جد بتحكي انت يا دودو؟ والله والله لا اوديهم عند الفراعنة، اخليهم ياكلوهم اكل ويندموا انهم سووا في مقلب مثل هيك. شو بتحكي انت يا دودو؟ لا ولا شيء ولا شيء، يلا تعالوا اتبعوني. يلا بدي اكل طعمية. يلا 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 تعالوا وراي. اوه انا والله شكلي لازم اروح على نادي الحديد. خلص انا بدي اروح على نادي الحديد. هيا هيا، هذول الاثنين كل مكان انا بشوفهم. لا بدي اروح على نادي الحديد ولا على نادي البطيخ. خليني اغير انا اتجاهي احسن لي بمليون مكان. بديش اشوفهم قدام وجه هذول الثنائي ولا الثلاثي. شوف دودو كمان معاهم. خليني اخذ انا هذه الطريق المختصرة. هذول مثل الجنيين. يلا يلا يا اصدقائي، اهلا وسهلا بكم بأم المدينة. ايه ام المدينة؟ نعم. هي ام الدنيا يا غبي. اقصد ام الدنيا. ام المدينة جديدة جديدة. خلص اسكت انت ماشي. هاي الاهرامات، هذه مصر ام الدنيا. والله فكرت ام المدينة يا دودو. والله لا اعجب عليكم انتوا التنين، والله لا اعجب عليكم. يلا ادخلوا الان، راح تستمتعوا استمتاع مش طبيعي. ايه طيب ادخل معانا. لا لا لا، انا بدي اروح على المرحاض، بطني يؤلمني. تسمعوا صوت بطني؟ اسمعوا اسمعوا الصوت، اسمعوا. يي يي يي، خلاص روح على المرحاض لا تتفجر الان. نعم روح على المرحاض روح، انا بدي اروح مع زعرور. يلا يا كركور تعال معي واتبعني يلا. نصبت عليهم والله العظيم. هذول الان راح ياكلوا كنادر، هذول الاثنين الان راح يوقعوا بمليون مأزق. شايفين الاهرامات؟ wow، انا ما عمري اتيت للاهرامات، لكن هم راح يشوفوا فراعنة اشرار. انا الان بس بدي اروح عشان يعرفوا مرة تانية، يتهبلوا علي، يحكوا لي رحنا على الصين. وابا شايفين شايفين ما احلى قفزاتي؟ شوفوا هالقفزة، وابا اوه لازم اني اتدرب عليها. اوه يلا الكل. الكل يشترك بالقناة عشان اقفز قفزة حلوة. اشتراك وبا، يا سلام، شكرا لكم على الاشتراك. الان زعرور كركور في مأزق. لا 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 لا. Oh my God، تحيا مصر. شوفوا ايش هذا المنطاد العملاق، wow والله ايش فاخر على الاخر. ازيك يا رجالة، مصر ترحب بكم، اهلا وسهلا بكم. دي هي ام الدنيا يا رجالة، ترحب بكم ام الدنيا مصر. wow تحيا مصر، والله اول مرة بحياتي بشوف هذه الاشكال. وشو هذه، دبابات مصرية ولا كيف؟ إيه والله يا زعرور، والله والله. هي يا رجالة اسمعوني منيح قوي جدا. هي شو اسمعوني منيح؟ شوفوا، هي بقدر اطلق بوم. هي يا رجالة صلوا على النبي يا رجالة. ابلع. يا رجالة يا رجالة. هي والله الدبابة دي دبابة حلوة جدا. فنجا فنجا مثليك. wow يا رجالة انتوا فين، انتوا فين؟ نحن هنا في فوق فوق. زعرور والله حلوة هاي الدبابة المصرية. يا رجالة. هي هي يا عم المصري. هي انا بدي انبهكم يا رجالة، ده المكان خطر بجد عليكم، فلازم تاكلوا الطعمية وتطلعوا من ده المكان. انا بنصحكم نصيحة من محب، من محب مصري للزعرور ولكركور. انت كيف بتعرف اسمائنا؟ طبعا بتابعكم، بتابعكم على اليوتيوب، انتم مش عارفيني؟ هي شو قصدك؟ انا بتابعكم ودايما بكتب لكم التعليقات. التعليقات هي خلص ما عليك، انت شو حكيت لنا؟ لازم تنتبهوا من ده المكان، ده المكان خطر بجد، في فراعنة بياكلوا لحوم البشرية. ما رح نصدقك ابدا ابدا ابدا. يلا يا كركور تعال تعال معاي ناخذ هذه الدبابة المصرية. هي يا حرامية يا حرامية، هي يا طعمية، هي ابلع يا ابو طعمية، ابلع يا ابو طعمية. wow والله هذا المكان رائع، والله انا بحب الشعب المصري جدا جدا. وانا كمان، احنا بنحبكم قوي قوي. مش هيك واحد بيحكي عادي عادي. هذا مين؟ هذا ابو الهول. هذا ابو هول، ابو الهول سارقين انفه. يي والله شكلهم سارقين انفه. بس والله هذه الدبابة اسطورية. مصر تحيا مصر، والله اشي رائع. شوف التماثيل ما اكبرها، اشياء كبيرة جدا. زعرورة معقول يكون بيحكي جد هذا مصري اللي شفناه انه المكان هذا خطير؟ لا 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 ما اتوقع يا كركور. خلينا اتحرك بالدبابة المصرية هنا هنا. هوبا الله هوبا الله هوبا. ياي هين طلعت انا للاهرامات مثل ما انت شايفين. وبا خلينا ندخل جوا الاهرامات. زيك زيك زيك، يلا انزل انزل، يلا يا ريس. واي شو هذا المكان؟ هل تعلمون أين أنتم الآن؟ ايه انت واحد مصري لابس زي الفراعنة؟ لا، أنا فرعون، وانتوا الآن ضد استخدم عليكم لعنة الفراعنة. شو قصدك؟ ما راح تقدروا تطلعوا من هذا المكان، انتوا راح تموتوا في هذا المكان في محيط الاهرامات. انا بحكي لازم نهرب. اهرب، تعالوا الى هنا، تعالوا. اهرب اهرب يا كركور. الى اين تذهبون؟ ماما ماما اهرب. زعرور لازم نركض، لازم. هاي في هوني كنبات. آي زعرور آي، تعالوا الى هنا، بدي اتعشى على البشر. طلع كلام المصري هذاك صح. والله ما توقعت. تعال هون، انا فرعون، انا فرعون يا ريس، تعال هون. ماما انا بخاف. كركور تعال ندخل على هذا المكان، والله شكله مكان قوي. اركض طيب اركض. انا فرعون. ماما والله منظره جدا خطير. شوفوا شوفوا اسلحة ليوم الاسلحة وادوات ليوم الادوات. إيه، الى اين تذهبون؟ الى اين نذهب؟ اهرب اهرب، لازم احنا نهرب. Hey stop. اوه اوه، هذه لعنة. هين انا وقفتكم. صراحة انا مش جائع الان ابدا ابدا، بدي العب معكم لعبة الغميضة. بدي انا الان الف وجهي على هذا الجدار واعد للخمسة، ولازم انتو تستخبئوا. 5 قليل، 5 قليل. نعم زعرور هذا بفك اللعنة. تعال نهرب. Freeze. الله. هي وقفت انا الثاني. يلا تحركوا. هي والله احنا اسفين. هي هذا بتحكم بحركتنا هذا الساحر. الله الله. هي خليهم 10 ثواني. ماشي يلا 10 ثواني، روحوا يلا واستخبئوا. يلا 1 2 3. اهرب يا كركور بسرعة، لازم انا الاقي مكان استخبئ فيه. واو. 7 8 9 10. سوف أعثر عليكم وأوجدكم أينما تكونوا في هذا المكان. هذه هي أهراماتي، أنا فرعون وأنا سوف أجدكم هنا. هذه أهراماتي وهذا مكاني، أنا بنيت هذه الأهرامات وأنا أعلم كل الأماكن، فيلا لازم إني أعثر عليهم الآن. أنا فرعون. هيا كركور لا تطلع صوت أبدا أبدا أبدا. زعرور أنا بمكان مرتفع الخائف. هي لا تخافوا، وأنا كمان بمكان مرتفع، بس خلاص إحنا لازم نركز. هيو هذا نازل نازل بيبحث عنا. هي والله. هي لازم ننتبه الآن على كل خطوة بنخطيها. أين أنتم؟ أنتوا وين؟ أنا فرعون، ما راح تقدروا تطلعوا من هذا المكان إلا لما أنا أريد. زعرور بدي أشوفه، أنا بدي أشوفه. هي لا تتحرك بلاش تسقط. بدي أشوفه أنا والله العظيم، أنا نفسي أشوفه. هي كركور لا تتهور بلاش تندم. أنا بدي أشوفه، خليني أنا أشوفه زيك من هون من هون. لا يي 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 يي. هاي كركور تعال بدي أكلك. لا أنا هنا. آي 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 آي. هي لا تصيب شعر من راس كركور، قلت لك لا تطلع يا كركور يا غبي. خلينا أنا بسرعة أركض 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 أركض. تعال ابتعد عن صديقي. زعرور بدنا نهرب. أهرب. ماما أنا خائفة. تعالوا تعالوا. Stop، ولا أي حركة. Freeze. لا لا لا، أنا خبرتكم ما تغشوا، انتوا غشيتوا. احنا اسفين احنا اسفين. أنا راح أعطيكم كمان فرصة، يلا كمان 10 ثواني تحركوا. كركور تبعني. يلا يا زعرور يلا تعال معي ندخل على هذا المكان. شو هذا المكان؟ شكله معبد من معابد الفراعنة. والله شكله شكله. خلينا ندخل احنا هون يا ماما، هذا المكان مغلق. والله. شو هاي الرسالة؟ Oh my God، شو هاي الرسالة؟ شو بعرفني انا شو هاي الرسالة؟ والله مش عارف انا ابدا ابدا. اقرأ لك؟ انا اللي بدي اقرأ لك. مكتوب هون عصفور شجرة خشبة. بدكم تعرفوا شو مكتوب؟ ولا تقتلنا. ايه مكتوب الواضح انه راح يأتي لهذا المكان طفل يدعى زعرور وطفل يدعى كركور. يجب علينا ان نقدمهم قربان لل ال ال الموت. هي شو قصدك؟ ارضرب. هي كناوة. يعني انا الان لازم اني اقتلك. تقتل مين؟ انقلع من هون، انقلع من هون. اي انقلع من هون، انا بدي اهرب، بدي اهرب، بدي اهرب، بدي اهرب. فريز. راح انقلع وقال فريز. هاي شو فريز؟ ما تزبط معاك كل المرات. ايوه يا كركور، اهرب يا كركور. تعالوا الى هنا. انقلع زعرور، تعبت. اركب الدبابة المصرية دي وخلينا احنا نهرب. هي زعرور تعال اركبها انت، انا ما بعرف اركبها، ما بعرف. بسرعة طيب. ها فريز. ابلع وانقلع، انقلع، خذ لك هاي. اخ ابلع. ايوه ايوه، هينا دعسناه دعسناه. نعم 100% فرعون مات. لا لا ما اموت بعد. ابلع. شكلك نسيت اني انا واضع الساحر لكي اوقفكم. ما بنقدر احنا نتحرك من هون. سوف تموتوا. ابلع. زعرور لازمنا مساعدة من المتابعين. نعم يا متابعين، انتوا فقط اللي بتقدروا تساعدونا. انتوا اذا اشتركتوا بالقناة بنقدر نقفز بهذا الدبابة فوق السور. اشتراك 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 اشتراك. شكرا لكم على الاشتراك. نحن سعداء ولعبنا لعبة الاستخباء عند الأهرامات وصار معانا دبابة مصرية. يلا خلينا احنا نبتعد من هذا المكان، واحنا انتصرنا على الفراعنة.